أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. بسم الله الرحمن ألم تروا كيف خلق الله سبع وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا
واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا يغوث ويعوق وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ولا تزد الظالمين إلا مما إنك إن تذرهم يضلوا عبادك إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا